خاوتي، اليوم نهضروا على الماتش اللي تلعب ما بين Reims و Brest، اللي comptait pour la 25 journée تاع ال championnat algérien ولا français، والله ما على بالي. En tout cas في السطاد كانت معمره ب les drapeaux algériens خاوتي، كانت معمره غير les drapeaux تاعنا خاوتي بكل جهه. علاش؟ بالك parce que كان يلعب بلايلي مع بريست وين في Reims. Est-ce que les supporters تاع غاس هما اللي كانوا شادين les drapeaux كانوا جايين؟ ما على باليش. المهم حاصل كانوا partout. راكم عارفين كي تكون une équipe visitée عندهم غير بلاصة واحده، mais les drapeaux كانوا partout، ماشي في بلادو بلايلي يلعب. Voilà، هادي c'est juste une petite parenthèse. المهم، bon، un petit peu au sérieux، الماتش pour la 25 journée تاع ال championnat تاع فرنسا entre deux équipes تاع milieu de tableau، Brest تاع بلايلي اللي تلعب في classée 12 و Stade de Reims 14. بلايلي كان titulaire. Voilà، شفنا bon un match اللي s'est soldé par un but partout، وما كان بزاف صوالح نهضروا عليهم. En tout cas le match il a commencé équilibré، les deux étaient du tableau متاكلين، هم يلعبوا في زوج على ال maintien. Reims هي اللي كانت سباقه التسجيل كما يقول لك، quatrième minute à froid à froid. ومن بعد لعبوا des actions من les deux côtés. Remarquينا باللي بريست ولات هي اللي دير ال jeu، بدات تسيطر، بدات ت dominer. كان عندنا un bon بلايلي، sincèrement première mi-temps bon بلايلي، ماشي بلايلي اللي موالفين نعرفوه، mais voilà، باين تاع les consignes، باين تاع واحد اللي en train s'adapter la Premier League، les longues passes، petites passes، تسمى ي déborde. ما بانش بزاف، ما نكذبوش، mais لعب، دار un bon match في la première mi-temps، دار un bon match حتى الدقيقة 34 وين ils ont égalisé par l'Uruguayen هذا اللي سلفته لهم l'Inter de Milan، troisième but تاعو. Fin تاع première mi-temps نقولوا دخلوا match nul. بلايلي دار une belle prestation. Deuxième mi-temps خاوتي بدلت شوية الحاله. بريست اللي ماشي في بلادها دخلت تما dominer les 10 premières mi-temps. خاوتي لعبوا franchement، كنا نقول لهم رايحين يماركو، même بلايلي بانه les 10 premières mi-temps تاع deuxième mi-temps franchement بان très bien، même les commentateurs يهضروا عليه، les caméras تما isolées فيه هو. Voilà، وجا البينالتي خاوتي، شكون اللي tirer؟ Bon، les coups francs على بالكم خاوتي، les corners، les coups francs هو اللي tirer. جا البينالتي خاوتي، ونراهنكم ما تقولوليش لا لا، كاع les Algériens شدوا كروشهم. بلايلي il a beau être un des meilleurs joueurs تاعنا خاوتي، في les pénal بلايلي في les pénos شويه، les pénos شويه. كون وعطاوها له، والله كنا خايفين. تيراها الا raté، راطاها، bon، خرجها ال gardien، زاد رجعت له تيراها، خرجها un défenseur. حصل هنايا اللي je pense qu'il y a eu le كيفاش يقولوا le tournant du match كي راطاها. Bon، ال contexte تاع le péno، bon ن expliquer لكم ال contexte تاع péno في هاد la période مع بلايلي normalement ما يتيريش، parce que il y a eu le tournant du match. Sûrement قاعد يخمم فيها بلايلي ولا يدير les erreurs داير ولا تما même ضرب، enfin ضرب واحد في السما وكل شيء طاح وكل شيء. Bon، دار des erreurs، زاد دا carton jaune دقيقة 57. Alors 5 minutes plus tard دا carton jaune parce que دار deux erreurs موراهم. زادوا لعبوا، من بدا ي récupérer، بدا ينسى ال péno وكان يدير يلعب plus ou moins مليح، كان يدير des erreurs. Alors في الدقيقة 71 il a été remplacé، ماشي باه يعاقبوا l'entraîneur، ما شكيتش ماشي باه يعاقبوا، mais pour le protéger، parce que voilà، كون زاد دار une autre erreur كون عطالو un carton jaune، كون راهم لعبوا ب10. Alors ما يلعبش les prochains matchs، تقعد له في راسو. وال championnat تاع فرنسا على بالكم الكوري خاوتي كيما يقول لك de héros تولي directement zéro، حتى وحنا نامنوا به شغل يبداو غير يقطعوا فيه او مليح هكذاك. خرج normal، pour moi il l'a protégé pour le prochain match، c'est bon. Voilà، راطا بينالتي، ما دارش un mauvais match، ما دارش un mauvais match sincèrement. لعب، انا عجبني، ماشي بلايلي تاع top top، mais عجبني. Voilà، même كي تشوف les. في la mi-temps كانوا يهضروا les reportages عليه و même les coéquipiers تاعو، قالوا مزية اللي جا السيد ولا يعاوننا ب les passes، ب les trucs، اللي يشد البالون، اللي بدل لهم اللعب، بدل لهم même moralement طلع لهم، parce que les supporters ولاو يجيو كيما قلت لكم، الدرابوات ماشي même pas في بلادهم، درابوات في l'équipe adverse جاوني يسيبورتيوه. Façon خرج، كي شفناه خرج، bon، ما كانش déçu، كان voilà هذاك بالك كانت محسوبه، parce que السيد يتاقلم مع يصادرت مع هاد ال championnat très physique. خاوتي، قعد رماركينا كي خرج بريست نقص اللعب تاعها، نقص اللعب تاعها. D'ailleurs كانوا هما مسيطرين كلشي، ال possession de la balle، les tirs وكاع، نقص اللعب تاعها. زيد عليها في الدقيقة 75 ماركاو غاس، ماركت but، سلكتهم la VAR وكملوا يلعبوا حتى les arrêts، enfin les arrêts de jeu، وما غاس كان طايقات ماركين troisième but راطاو، تما داروا finish مليح. En tout cas انا pour moi بلاصتو راهي مضمونه، je pense l'entraîneur تاعو راه راضي عليه. وكي تشوفوا مي كان زعما corner ولا coup franc ولا سي دار الشعب تاع بريست في جيبو يا اخي. كان هذوك اللي داروا déplacement، à chaque fois يدير لهم هاكي، تسمى كانوا سيبورتيوه. مين كان يشد البالون الشعب يعيط، يا اللي كانوا contre عليه يصفروا عليه، يا الشعب تاعو سيبورتيو فيه. Voilà، j'espère ينسى هاد l'épisode تاع le péno. الى عنده des conseils خاوتي que يقولوا له باللي remarqué، حنا رماركينا Coupe d'Afrique تاع 2019، Coupe arabe، des matchs importants وين ما كي تيري بينالتي يراطيه. مانيش نقول ما يتيريش، mais ماشي كي تكون زعما في هاد la période زعما، parce que il est en manque de confiance في les pénos. يخلي واحد اخر. وقتاش تيري بينالتي؟ من يكونوا رابحين، زعما نقولوا différence de but 2-0 ولا voilà، تسمى même الى يراطي ما تكونش عنده هذه la pression، يجي un but، deux buts، هذيك ما تولي له. Voilà، محرز وراطا، محرز كي راطا واحد الوقت كان راطا مع سيتي، نحاوها له مع دو بروين راطا غوندوان وهذيك حتى ولات المحرز هي ما voilà. يليق les conseillers تاعو يهضروا له، يقولوا له bon خلي تيري les coups francs، تيري هذيك، باه plus تلعب plus tu prends de la confiance، plus تسمى تنحط في l'équipe هادي. Même pour moi ما دارش un mauvais match، راطا un péno mais ما دارش un mauvais match. Voilà، بريست دارت match nul مع غاس، قعدت 12e والاخرى 14e. الماتش الجاي عندهم match derby خاوتي، الماتش الجاي عندهم match derby مع لوريون، ماتش تاع les Bretons. ان شاء الله يدير ماتش مليح، parce que هذا ال week-end شوية تاوعنا les Algériens اللي تبعناهم شويه. محرز خسروا، ماركا بيتو خسروا، بن رحمه داروا match nul، l'entraîneur تاعو ما شافش قال له bon هادي bon تصرا خاوتي. البارح كنت منرفي mais تصرا مع entraîneur مع تسلم الحوال. واليوم بالليل voilà لعب ça va، ما دارش mauvais match mais راطا un péno، ça peut arriver. هكذا خاوتي، تهلاو في رواحكم حتى la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.